الله يخليكم بردانين، مرضى، مازوت، نقطة مازوت ما معنا نشتري، أكل ما في. الله يخليكم اعملوا جهدكم بأي سرعة، مازوت ما في، مقطوعين بردانين نحن مثل ما عم بحكي. الله يخليكم. عم تخبرني امرأة عم بتقلي كهرباء ما في، تحملنا هذا الموضوع، عم بغسل على ايدي تحملنا، اما بالنسبة للبرد انا كيف بدي ردوا عني وعن اولادي يا جماعة؟ قالت لي مشان الله مشان الله ساعدوني. نحن كفريق ملهم تطوعي رح نطلق حملة استجابة، نتمنى من كل حدا عم بيسمعني انه يلبي هذا النداء لحتى نوصل لاكثر عدد ممكن من اخواننا النازحين داخل هاي المخيمات. تعال شوف الشباب مشلحة، علبوا، تعال شوف الولاد عم نحط الصوبة، والله العظيم شراطيكم بوطة حتى ندفع. تعال شوف الولاد عم نغطيها من البطانيات، قتلنا البرد، الله يوفقكم، الله يخليكم، تعالوا ساعدونا وتعالوا شوفونا، والله العظيم جلدنا من البرد.